فاش فقت وانا نلقى هادشي في يدي، حتى فاش كنلبس بوجلود راه كيطلعوا ليا وكنولي شوية flippant. المهم معكم حمزة ولد مدينة اكادير، احسن بوجلود سنة 2023. واليوم في البلابلا جينا نعاود لكم على قصتي مع الجنون. المهم ما عرفتش، لا قطع عاود. دابا المشكلة هو انا هادشي ما كنتش كنطيقو، هادشي الجنون كنت عارف بلي كاين، ولكن بحال الاحداث اللي كيطراو ما كنتش كنطيق فيهم بزاف. ومؤخرا كنت في كازا وحضرت واحد الليلة ديال كما كيقول لي هما الليلة ديال ميرا. ال concept ديالها كامل كيدور على ان بنادم يلبس الصفر، واحد الجنيه هي كتعز عليها اللون الصفر ويعز عليها بحال هاد les détails هادو. صافي حضرت ليها كمعروض. قبل ما نكون كمعروض كنت حضرت الطقوس ديالها قبل، يعني كالتقديه ديالها، البخور ديالها، الذبيحة ديالها، دخلت les détails الصغار حضرت لهم. انا اول مرة نحضر في شي ليلة وانا حضرت ليها ب les détails ديالها. المهم هاد اللعيبة هادي اللي غنعاود كاين اللي غيتيقها كاين اللي ما غاديش يتيقها. بارطاجيتها عندي في انستغرام ولقيت بلي بزاف ديال الناس انه déjà كاين اللي واقع ليه شي حاجة بحال هكا في العائلة وكاين اللي عاش هاد التجربة. المهم هو حضرت الليلة، بدات في العشية مع هاد الملك هذا كيكون نهار الاثنين، الحضرة ديال ميرا كتكون الاثنين. صافي حضرت لها من الاول حتى الاخر، الذبيحة ديالها كيفاش ذبحوا وداك القرابين اللي كيقدموا ليها باش زعما الفلوس والقبول وكذا وكذا. هاد التخربيق انا ما كنتش كنطيق فيه، ولكن فاش حضرت فاش عشت في داك الحدث صافي عقلي مشى مع داك الشيء. صافي كما قلت لكم، سالا داك الشيء سالا مع 4 الصباح. صافي انا كنت بغيت نخرج من الدار، قالوا لي لا ما تقدرش تخرج حتى زعما تسالي الليلة عاد تقدر تخرج. صافي داكشي علاش قال لي يا اما غادي تبات هنا يا اما تبقى حتى الصباح حتى 8 الصباح. صافي قلت اللهم نبات في ديك الدار نعس. صافي دخلت لواحد البيت نعست، سديت عليا حيت بقيت كنسمع داك الصداع، سديت عليا. فقت مع شي وحده ولا جوج تقريبا. فاش فقت وانا نلقى هادشي في يدي. بنادم بدا اول شي حاجة بدا كيقول لي لا راه الراس ديال الذبيحة هادي، لا خصك تذبح، خصك تقدم القربة للميره، لا راه ميرا بغاتك تكون واحد من ولادها كذا كذا، تعطيك الرزق وتعطيك القبول. صافي انا دخت وكما قلت لكم. صافي فاش شفت هادشي ما عرفتش، بارطاجيتو غير مع الناس اللي قراب ليا. من بعد صافي بارطاجيتو مع الناس كاملين في انستغرام. من بعد ما تبوستا هادشي بداو كيوصلوني الناس كيقولوا لي لا راه ما كانش عليك تقول لا كذا كذا. انا كما قلت لكم فاش حضرت لهاد الشيء هو حرام وغلط، ما بغيتش شي واحد يطيح في بحال هكا. قبل ما نزرب شي حاجة بقيت كنشوف، حيت انا ما رديتش ليها البال حتى ما عرفت واش بغيت شنو كنت غادي ندير، عاد رديت ليها البال وفجاة لقيتها عاوتاني في اليد الاخرى. صافي سولت الناس اللي كانوا في ديك الدار، قلت لهم واش زعما شادين فيا وكذا حيت ما بقيتش معاكم درتوا لي الحنة. قال لي راه ما يمكنش دير لك الحنة وزعما انت بوحدك وانت اصلا داخل البيت وساد عليك. قلت له واقيلا راه حلوا البيت وكذا وكذا، حيت واحد شوية قلبوها عليا. قال لي راه انت اللي داير الحنة وداير هذا الفيلم كامل. قلت لهم انا الحنة ما كنحملش حتى ريحتها، عاد نمشي نديرها ليدي. صافي كيف ما قلت لكم انني بارطاجيت هادشي في ستوريات عندي. اغلبية ديال الناس شنو كيقول لي؟ كيقول لي راه ملائكة. كما قلت لكم انا راني متاكد انه ملائكة ما غاديش يديروا هادشي. كاين اللي كيقول لك انها فالخير عليك، وكاين عاوتاني اللي كيقول لك لا راه ميرا بغاتك تكون واحد من الناس اللي كيذبحوا ليها وكيقدموا لها القرابين باش انها تعطيك الفلوس والرزق وشحال من حاجة. ونهار وقعت ليا تخيل معايا وقعت الاثنين وبقيت لمدة 10 ايام، مده 10 ايام ما بارطاجيتها مع حتى حد. une fois بارطاجات كلشي، كل واحد شنو كيقول لي. كاين اللي كيقول لي خصك دير الرقية، كاين اللي خصك تمشي لسيدي علي في مكناس، كاين اللي كيقول لي خصك تمشي لشي بلايص. انا نعاود لكم هذا واحد ال partie قبل ما ندخل اكادير. 15 مرة كنت كنحاول نجي لاكادير وكتوقع شي حاجة. 15 مرة بالحساب، مرة ال train كيمشي، مرة انا كنعس، كل مرة شنو كيوقع. 15 مرة une fois دخلت لاكادير عاد حسيت براسي كيف ما كنت. دخلت مشيت درت الرقية عند واحد السيد، قال لي راه عندك مس تلبستي ولا شي حاجة بحال هكا. قلت ليه زعما شنو هو الحل وكذا. قال لي الحل هو انك غادي تتبع والصلاة ديالك تصليها. قلت ليه راه انا كنصلي غير انني فاش كنصلي كنجمعها ولا كنتعطل عليها. كنقرا لكم دوك الناس كيقولوا فين الناس اللي كينصحوني. قال لي وياك تمشي تذبح ولا دير شي حاجة راه في راسك. واحد الشيخ المهم قال انت زوري، هذا الشيء ما بغيتش ديال انت زوري ولا داكشي، صدقوا ذبحني ولا شي حاجة قدموني قربان. وحده قالت لي حلمت بك تلاقيت بك سيدة عندي انك. وحده قالت لي ولدي من احسن ما تبقاش تحضر ليهم. وشد في الصلاة ديالك وكثر من ايه الكرسي ديما وفي خاطرك، وحيد دوك البراسليات من يديك، ما تبقاش تشوف في المرايه، وان شاء الله خير. اسمح لي، ها هو شحال ديال، المهم ما تدوش لهاد التليفون هادو، شحال ديال les messages. قالت لي بغاو يعطي الجنون، المهم قال لي الجنون بغاو يعطيوك الخدمه، زعما تبقى تضرب، ماشي تضرب الكارطه، تبقى تقول للناس شنو عندهم وشنو. رانا كنطق، ملي بغات شي فقيه ولا شي حاجة تجي عندي. راه الحمد لله بعدا ملي لقينا الحنة وما لقينا شي حاجه. دابا واش انا مزوج بعدا؟ وهي صاحبي قبيلة قال لي واش دابا هادشي اش كاين، واش الزواج ولا شي حاجه؟ قال لي هذاك مس، شكون قاصني الله اعلم، شكون مسني الله اعلم. صافي حتى فاش كنلبس بوجلود راه كيطلعوا ليا وكنولي شوية flippant. واخا خلعت فاش كنلبس جلود، والله الا كنكون هو الدري اللي كيكون معايا، والله ما كنولي هو هذاك. شوفوا الصلاة والعبادة ولا تحضر القناوه تصنت لهم، ولكن وياك شي واحد يمشي يغلط كما غلطت انا.